السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نعمل مع بعضنا البرغل المفور. اول شيء نحطو كي قرينات الفلفل يتقليو في الزيت متاعنا باش يسيبوا اكل المطعم متاعهم. من بعد نخرجوهم ونحطو هكا البصل ونقصوه جويد يتقلى مع الدجاج. بالطبيعة انا الدجاج متاعي نقليه، ما نحبش يبقى فيه هكا الريحة متاع الدجاج خاطر كان ما تقليهوش. نقلي شوية مع البصل ونضيف له الملح باش ديما انا اول شيء نضيفه هو الملح باش ما يبقاليش الدجاج معصط. نقليوهم شوية مع بعضهم الدجاج والبصل، ومن بعد نضيفوا لهم زوز مغارف كبار طماطم ومغرفه هريسه، ونقليوهم باش تتنحى هكا القروسيه متاع الطماطم. لازم الطماطم هذيك تتقلى باش تتنحى القروسيه متاعها. نقليوهم شوية مع بعضهم مع الدجاج شيء. كي تكمل الطماطم هكا نحسوها تقليت هكا بالكدا خذات غرضها، وقتها نحطو لفحات، اشتر مغرفه كركم، اشتر مغرفه راس حانوت، مغرفه صغيرة فلفل اكحل، ومغرفه كبيرة فلفل احمر. ومن بعد نضيفو اشتر مغرفه ثوم مهرس ومفوح. وبالطبيعه اللفحات ما نخليوهمش يتقلاو برشا، même pas هكا نحركوهم دون تطلع هكا الريحة شوية، ونمرقو بالماء سخون. bien sûr ديما الماء بجنبي يغلي باش نمرقو به. ما نمرقوش الكل من الاول، نمرقو شوية ونخليوه يغلي même pas درج، ومن بعد نكملو نمرقو الباقي الكل. نصبو ال quantité متاع الماء كاملة اللي ذاك اللي باش نعملو بها الصوص نتاعنا. وماذا بينا ما نبقاوش نزيدو في الماء، نحطو ال quantité نتاعنا من الاول باش الصوص من بعد كي ما نبقاوش نزيدو الماء ولا ماس. ونحطو هكا السفناريا والحمص المنفخ نتاعنا، ونخليو الصوص على جنب، ونمشيو لك البرغل نتاعنا اللي نفختو وغسلته مليح مليح مليح، ونفختو نصيف ساعة في الماء، ومن بعد صفيته وخليته يشرب في عقله. وتوا باش نحط له شوية كركم وشوية فلفل اكحل وملح، ونحط له الزيت ونخلطه مليح، ونعبيه في الكسكيس ونحطه على الصوص يفور من الاول، خاطر هو بطبيعته البرغل متاعنا يعود كاسح شوية، لازمو من الاول نحطوه يفور. توا نحطوه هكا يفور، نخليوه حكاية نصيف ساعة، من بعد نرجع نسقيه بالصوص بالكدا بالكدا، نخليه يشرب هكا الصوص متاعو، نخلطوه مليح ويشرب. ونحطوه هكا البطاطا خاطرها في ساعة طيب، نحطوها في التفويره الثانية. بعد البرغل متاعنا لا نحركوه مليح خلوه يشرب، نرجعوه يفور التفويره الثانية كيف كيف اقل من نصف ساعة، والبرغل متاعنا يحضر كل كعبه وحدها، الريحة والبنه موجودين. صحة وبشفاء.